السلام عليكم. وصفتنا صدر الدجاج على طريقتي. نبدأ بالوصفة. بسم الله الرحمن الرحيم. هون رح نفرم 4 حبات بصل بهذا الحجم. نبدأ بالمقلاية على الغاز. رح أضيف أنا نص كيلو من صدر الدجاج مفرومة ناعمة، نفرمها ناعمة، ما ناعمة كتير ولا خشنة، وسط. رح أضيفها بالمقلاية. طبعا هون بس منضيف صدر الدجاج، ما منضيف الزيت لأنه هلأ رح تطلع منها مي ونحن بدنا ننشف ميتها. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الكريم. وصفة سهلة وطيبة فينا نحضرها. أنا حضرتها ب20 دقيقة فقط، فيكن تحضروها ب20 دقيقة. فيكن تحضروها على العشاء. ألف صحة وهنا. وصفة طيبة وسهلة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الكريم. هون طبعا مثل ما انكم شايفين عم يطلع منها مي. نضل نبدأ بنحركهم لبين ما تنشف ميتها. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله وما شاء الله. الله يوفق جميعا يا رب. شكرا على التعليق الحلوة، على اللايكات الحلوة، ربي يوفقكم جميعا يا رب. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله وما شاء الله. طبعا هون ضفنا البصل، البصل ما فرمناها ناعمة، رح تكون شوي خشنة. بنضيف البصل وبنحركها مع البصل. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. هون بنحرك البصل. ضفنا هون فليفلة خضراء كمان مفرومة شوي خشنة، ما هي كتير مثل البصل. كمان ضفنا الفليفلة وبنحركهم كمان. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا هون ما ضفنا بهارات، ما ضفنا أي شي هون. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله. أنا هون ضفت لها ربع كوب من الزيت. طبعا هون أنا رح ضيف ملح حسب الرغبة، معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة صغيرة من الكاري، معلقة صغيرة من الكركم. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا هون فيكن تضيفوا البهارات اللي بتحبوها، البهارات اللي بتفضلوها فيكن تضيفوها. كتير وصفة طيبة وسهلة، ما بتاخد وقتكن كتير. فيكن تجهزوها على الغداء، فيكن تجهزوها على العشاء. وصفة طيبة وسهلة. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا هون أنا ضفت لها فليفلة خضراء تعطينا هيك لون حلو فيها وطيبة كمان. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا هون بعد ما ضفت البهارات ضفت البصل الفليفلة، بريفة على الغاز مدة 5 دقايق. طبعا ما بدنا نقلي الغاز، ضل هيك نبدأ عم نحركن. بعد 5 دقايق بطفي الغاز. تاكلوه ألف صحة وهنا يا رب. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. هي وصفتنا اليوم، بتمنى عجبتكم الوصفة.